السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أسماء فرح للطبخ والحلويات. وصفتنا لنهار اليوم وصفة بنينة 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 يحبوها جميع الناس، وهذه الوصفة مطلوبة بكثرة في المطعم. ما كانش مطعم تروحوا له وما تطلبوش ولا ما يطلبوش هذه الوصفة تاعي اليوم بسر من سر المطاعم. نتمنى تتبعوا الفيديو للأخير. كما راكم تشوفون هنا عندي كمية من كبد الدجاج، طبعا اللي غسلته مرارا وتكرارا بالماء والخل. عندي حبة تاع طماطم مسكرجة ولا مرابية، وعندي هنا ربع بصلة قطعتها مربعات صغيرة وثلاث فصوص ثوم. أما بالنسبة للتوابل عندي ملح، عندي ملعقة قهوة بابريكا ولا فلفل عكري، عندي نصف ملعقة تاع كمون وشوية كركم. هنا يحب البابريكا حارة ولا حلوة. وطبعا عندي مقلاة فيها 3 ملاعق كبيرة من الزيت. هنا متعودين دائما الكبده تاع الدجاج نطيبوها في كميه كبيره تاع الزيت. دائما ماهيش قاعده ولا ماهيش علوم دقيقه ولا كيمياء، لا حاولوا انكم تنقصوا من الليدام. هنا بعد ما سخنت المقله تاعي والزيت راح نضيف الكبد تاعي، اللي دائما ننصحكم الكبد دائما تحاولوا انكم تشروه من مكان موثوق، لانه كاين جزارين ربي يسامحهم يبيعوا هذيك الكبده تاع الدجاج ولاصقه فيها المراره، وتقعد هذيك الكبده بالمراره 3 ايام ولا 4 وهي فوق بعضها. هذاك هو اللي يسبب المراره ويسبب المرض، عافانا وعافاكم ربي سبحانه. هنا البنات بعد ما قليت الكبده تاعي جيدا وتحصلت على هذاك اللون البني، طبعا النار تكون قليله، ضفت هذيك الربع بصله والثوم ونخليهم على نار قليله طبعا حتى يتقلاو ويذبالوا جيدا. هذه من بين النصائح، ضروري الكبد تاع الدجاج البنات تشروه من مكان موثوق. اللي رحتوا للجزار ولقيتوه يبيعوا مع المراره ولصقه فيها المراره وديجا لونها تغير غير ما كله. هنا ضفت هنا بعد ما ذبالولي، والنار طبعا دائما تكون قليله، نضيف حبه تاع طماطم ولا كعبه تاع طماطم مسكرفجه ولا مربيه. ودائما النار تكون قليله. نضيف هذوك التوابل ونغطي عليهم ونخليهم يتجمروا ولا يتكتكوا على نار قليله جدا. طبعا هذاك البصل والطماطم راح يخرجوا لي كميه السوائل اللي فيهم، نتحصلوا على كميه شويه من السوائل ولا شويه تاع المرقه اللي راح تكتك فيها كما راكم تشوفوا. في هذا الاثناء البنات عندي ملعقه قهوه صغيره او اقل تاع معجون الطماطم. طبعا نحلو هكذا وحده ونقليه جيدا على نار قليله. كيما عودتكم دائما معجون الطماطم كل ما تقلوه كل ما تتخلصوا من الحموضه هذيك الزايده وما تحتاجوش تضيفوا السكر. هنا عندي فنجان تاع ماء ولا كاس تاع تاي ماء حسب كميه الكبد اللي عندكم. انا هنا عندي تقريبا 700 غرام تاع كبد دجاج. وطبعا كبد الدجاج حاولوا انكم دائما تقلوه جيدا للحفاظ على صحتكم. كل ما قليتوه جيدا كل ما البكتيريا هذيك تموت، يعني ما تخلوش الكبده من برا طايبه ومن الداخل نيه. هذا كما راكم تشوفوا بعد ما تقلات جيدا بهذاك الماء، طبعا النار تكون قليله، رميت طرونش تاع القارص ونغلقوا عليه، وطبعا طرونش تاع القارص يزيد يطيب في هذيك المرقه ويعطيني هذيك النسمه تاعو. كما راكم تشوفوا طفيت عليها وباقيه التكتك. هذا الطبق البنات هذا هو كيفاه يوجدوه في المطاعم، ممكن حتى لا يخلعوكم لا يكذبوا عليكم لا يقولوا لكم مكونات كبيره لا باتاتي لا حتى شيء. هذا هو الوصفه تاع المطاعم، نقدموها بشويه دبشه واللي هي حشيش. دائما نقول دبشه والناس يحيروا وش هو الدبشه. الدبشه هي كزبره خضراء ولا الحشيش. طبعا هذا الطبق ترافقوه مع ليسوب مع الخضرة سوتي مع بطاطا سوتي مع بطاطا بيري مع روز، يعني ترافقوه كطبق رئيسي كيما تحبوا نتوما. يعني هذا الطبق رائع جدا وبنين بنين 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 ما شاء الله. انا اليوم راح نقدمه بالبطاطا بيري كما راكم تشوفوا. نتمنى تجربوه لانكم طلبتوا مني بزاف الوصفه وحطيت لكم وصفات كثيره تاع كبد الدجاج. في الاخير ما بقى لي غير نقول لكم ما تنسونيش بصالح دعائكم، ما تبخلوش عليا بلي جام ولي كومونتير وبالبارتاج باه تكبر عائلتنا وتشجعوني. والسلام عليكم.